يما دخيلك لا. والخيانة بقاموس نجم معناها الموت. يعني انا ما صدقت اجتني فرصة اطلع منها فلوس على مود الجنسية وشهد. شنو قال لك؟ المقطم؟ كل اهل المنطقة يعرفون انه انت يتيم مو لقيط. علاقتي بأصيل مو علاقة محامية الموكل مالتي. اصيل، اصحى وشغل عقلك وياي ولا تخلط الامور. انا الدنيا داستني دوس. مو كل شيء نتمناه يصير. احب واحب كل من يحب. لا تريد تصير رجال لازم تقتل شخص واحد على الاقل. قلت لك طلع بسرعة. انا مجبور، انتم جابركم. المتمرد على MBC العراق وعلى شاهد. رمضان يجمعنا.